أنا كتير استنيت هاي اللحظة يا صقر، إنك تشوف أبوك وتقعد جنبه. هاد أبوك يا صقر، مهما حصل ومهما صار بضل أبوك. اللي صار بين أمك وأبوك أنت ما خصك فيه، أنت لسه بحاجة أبوك، هو اللي رح يعلمك ويدربك. أنا ما رح أقدر أقوم بالدور اللي بيقوم فيه أبوك. وأنت هلأ بتشبهه، كل شي بتشبهه يا حبيبي. شوف، أظافرك مثل أظافره وإيديك مثل إيديه. أمك يا حبيبي بعد ما تعلمت الشنقليلة ما صار عندها وقت تعلمك وتدربك وتعمل لك كل اللي بدك إياه. خليك مع أبوك يا صائر.